Félicitations. السلام عليكم. ملي راح تربح الباك راح تحس روحك تولي بنادم، parce que هما قراونا بلي كي ما تجيبش الباك ما توليش بنادم. 12 عام تاع القراية، من بعد كي تدخل la fac راح تلقى انواع واشكال واصناف و طلبه. Bon، كاين 8 اصناف من الطلبة في الجامعة. Première، كاين شي طلبه تلقاهم غير يدوروا في la fac. Bon، حنا ما نديروهاش mais هما. حبيبتي. Bonsoir. والله الحمد لله، ça va؟ لاباس الحمد لله. كاش جديد؟ والله جديد ما كاين حتى جديد، من الصباح ندور ما كاين. انا من نشوف فيك. ما كاين حتى مكتوب، ما كاينش مكتوب كاع. شحال درتي دوره؟ واه درت 50 دوره. 50 دوره حتى 50 دوره. راكي rodage، كثري المكياج. كمان المكياج. كثري المكياج. لا بالك المكياج ما عجبكش؟ لا بصح عجبني شعرك اصفر. نحي يدك. Bon، باه ما تسبونيش البنات، كاين ثاني دراري. يا خويا عندي عام ضيع حياتي والله لا جل مكتوبي هذا وما صحليش. من يخشى السؤال يخشى من التعلم. لازمك expérience، expérience يا عاد خويا، expérience باش تتعلم. قابلني انا بها 4 سنين في الجامعة. خذ الحكمة من افواه المجانين يا عز. Deuxième، كاين هذوك الطلبة اللي ما تشوفهمش عام كامل وفي la fin d'année تشوفهم يحيروك، تبقى حاير. وخسارة طلعت 0,1 0.01 يا رب العالمين، 0.01. صح ما عليش، انا ذاك ال TD ما حضرتلوش مرة واحدة. تحوس خويا؟ شنو تحوس؟ ماكش تقرا هنا خويا؟ رقاب رقاب ما تقراش هنا، ديرها B3، ما تقراش هنا. هاني يوم طلع العام. ها تقرا معانا انت؟ طلع العام. ها طلع العام. ها واه حبيبي طلع، اقرا اسمي، هانيك اسمي، هانيك اسمي، اصبر هاوليك اسمي. طلع العام حبيبي، وي طلع العام. صح صح يا حبيبي صح. Oui، خذ الحكمة من افواه ال podcasteur، ما تعيش روحك. Troisième، الرومانسي، هذاك اللي يجي ينشر الاحساس بالجيتاره نتاعو وال زينة ما درتي فينا زين زينة، خلينا شوية خليتيني ورحتي. وكما قال الشاعر الكبير النوش مافيا، إنكم تمدحون كثيرا ويعشقونني بلوندات كثيرا، ورقدوا بكري باش تنوضوا بكيرا. Quatre، هذوك اللي يقراو في كل بلاصة تلقاهم يحكوا على القراية قرايه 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 قرايه. هذاك اللي ديما رايح جاي rattrapage rattrapage rattrapage. واش عبدو؟ واش خويا؟ وين بها؟ Rattrapage باين. على العام rattrapage. واش راح دير؟ هيا خويا. واش عبدو؟ سلام خويا. لاباس؟ وراك رايح؟ رايح rattrapage. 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 واش rattrapage؟ واش عبدو؟ واش rattrapage؟ Six، كاين اللي normalement يديروهم les agents في la fac، parce que من كثرة القرعيج تاعهم تحسهم les agents. من هذيك عبدو؟ هذيك امال. طيب شوف كي دايرة. وهذيك؟ خديجة. سبحان الله شوف كي وليت. وهذيك؟ البارح شفتها باللحيه. هذيك؟ اسمها سميه. بسم الله الرحمن الرحيم، مش عارف انا نكره هذا الاسم. وانما طبعت لها اللحية. هذيك؟ هذيك اشواق. Sept، منظمات من نفحت لهم يسكروا الجامعة. Bon غوستو تنفح له يسكر الجامعة. الو السلام عليكم، معك الرابطة الوطنية للدفاع على حقوق الطلبة. عدنان معاك عدنان. يا خويا عبدو راني مانيش موجد l'examen مليح، راك عارف، وندير فيا plaisir وتسكر لي الجامعة. ايه سمانتين راك فاهم. ايه وراه جاي رمضان وراك عارف. انا même انا المدير العام اللي فات ما استقبلنيش، هي جات سبده روح غدوه ان شاء الله مسكرين. Dédicace للمنظمات، راه كاين شي ناس يسكنوا بعيد وما ينجموش يروحوا ويجوا يروحوا ويجوا. كي تحوس تسكر la fac سكرها ال début d'année، مش في la fin d'année تسكر لي la fac. كاين شي طلبه يحكموا من dégoûtage ما يلقاوش يديروا. عبدو من dégoûtage، راني نديغوتي حالة راني. خمم كاش ما حاجة نقعدو بها. ديرها fac واش تقعد فيها. خمم واش نخمم؟ ما كان والو. واش رايك نربوا سبع la fac ندخلوا foyer ناكلو كلش دابا. عبدو راني نديغوتي عبدو. جيتي يا عبدو. شاك نربوا الملك. عدو الزوجة، عدو الزوجة. ايوا واش رايك نحلو نادي؟ نادي. نادي دير فيه سبوعه، دير فيه كلش. وش نسموه نادي؟ فكرة هاي. وش رايك نسموه القضاء على البطالة؟ واش رايك نسموه الجوارب الغذائية؟ نسموه ستيلو. نسموه تروسه. ستيلو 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 تروسه ستيلو. Bon، وصلنا la fin تاع هاد l'épisode. اكتبوا لي في التعليقات شكون اللي صرات له عفسه من هذو العفايس، واذا ما صراتوش يدير dégât ويجي يقول لنا واش صرا له. ما تنساش تابوني في la chaîne YouTube، بارطاجي الفيديو، دير j'aime la page Facebook. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.